دفعة 2026 اتخرجت اشتغلت. طب تعالى تقولش لحد بقى. في حالة كده بتواجهنا كلنا أول ما بنتخرج من جامعة اسمها البوست جراديويشن سيندروم. بوست جراديويشن سيندروم دي أعراضها إيه؟ أعراضها إنك تحس إنك تايه، مش عارفة أنا المفروض أروح فين، بحس إن أنا اترميت في البحر ومحدش سألني أنت رايح فين، بحس إن مفيش أجازة صيف تاني وفور سام ريزن دي آخر أجازة صيف هاخدها. بتحس مشاعر كتير قوي قوي مختلطة، كل حد اتخرج من الجامعة حس بيها. والنهارده عايزة أقول لكم كام نصيحة كده تزقوا بيها 3 4 شهور الجايين. أول حاجة دونت رش شعور الطمأنينة وشعور تأكيد إن أنا عارف أنا هعمل إيه دلوقتي حالا. ليه؟ علشان سنك دلوقتي أو سنك 21 سنة، مش منطقي إنه يبقى مطالب من حد عنده 21 سنة إنه عارف هيعمل إيه بقية حياته، بس مطالب منك إنك أتليست الخطوتين الجايين دول تقول أنا ممكن أجرب في كذا وكذا، أو أنا خلصت دراستي في كذا فأنا وبحب كذا وكذا فممكن أعمل 1 أو 2. لكن كون إنك تبقى عارف هدفك في الحياة دلوقتي مستحيل. تاني حاجة ما تبصش في ورقة اللي جنبك. ليه؟ ورقة اللي جنبك دي فيها أسئلته هو متفصله له بالسنتي، فهتفضل تبص إن ده فلان اشتغل وفلانة اتقبلت، ده فلانة اتجوزت. فبنمسك ورقة وقلم كده وبنحط أهدافنا وإيه الحاجات اللي احنا عايزين نشتغل عليها 3 شهور الجايين، 6 شهور الجايين، السنة اللي جاية. واسأل انت نفسك قبل ما الاتش ار يسألك انت فعلا شايف نفسك فين كمان 5 سنين. النصيحة الثالثة والأهم من وجهة نظري من خلال خبرتي في الحياة، في نوعين سيزونين كده الانسان بيعدي بيهم، سيزون شغل وسيزون تربيه الشبك. يعني فكروا كده في اي صياد شاطر بيبقى عنده سيزون صيد اللي هو فيه سمك كتير والدنيا تمام والشبك بتاعه تمام، وفي سيزون فور اي سبب إن كان هو مش عارف ينزل يصطاد، عنده مشكله في المركبه بتاعته مخرومه، الدنيا مغيمه، ربنا مش كارم. فالصياد الشاطر في الوقت ده يربط في الشبك كويس، يطمن على الاكويبمنت بتاعته، يعمل صيانه للحاجات. فمن الاخر لو انت اتخرجت ولسه ما اشتغلتش، صين شوف ايه السكيلز او المهارات اللي سوق العمل محتاجها. عارفه الكلام كبير شويه بس في كام حاجه ممكن تزق نفسك فيها. انا ما اعرفش مجالك ايه بس يعني اكيد في. قولوا لي لو عايزين بارت 2. باي.